Devenir professionnel est une nécessité et non un rêve. La chaîne Devenir professionnel va vous faire bouger pour devenir des professionnels. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في دروس ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. معكم حسين الهماني من قناه ديفونير بروفيسيونيل. هذه هي اخر حصه من لا بارتي 4. اليوم غادي نخدموا على لا كونكوردونس دي ريزولتا. دائما في لا بارتي 4 ديتيرميناسيون دي كون، يعني غادي نشوفوا التوافق ما بين لي دو ريزولتا اللي عندنا. حنا كنعرفوا عندنا ريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال و ريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك، يعني غادي ندرسوا اليوم لو باساج من الريزولتا اناليتيك فيغ لو ريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال. مي قبل ذلك وفقط نذكركم بان التفاعل ديالكم راه مهم بزاف، واصلا كنشكركم على التفاعل ديال المجموعه ديال اغلبيه ديال المشاركين معنا. دونك سواء بالنسبه لي كومونتير ديالكم او لا بالملاحظات. وما تنساوش يعني تضغطوا على صابوني، هكذا تكون دائما على اطلاع باي جديد كيتلاح في القناه ديالنا. دونك غادي نبداو الدرس، وكما العاده غادي نحددوا لي سوبجيكتيف. لو لوبجيكتيف ديال هذه الحصه فقط عندنا واحد لوبجيكتيف، وغادي ندرسوا لا كونكوردونس دي ريزولتا. دونك غادي نبداو نورمالمون. خص الريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال يكون مقاد مع الريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك، مي سور لا براتيك نادرا فاش كيكون هاد لي دو زيليمون مقادين. علاش؟ لانه هذا راجع للعده لا ديفيرونس دانكوربوراسيون كما كتعرفوا. يعني فاش كنديروا لو باساج مثلا من الريزولتا اناليتيك من الريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال فيغ الريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك، كيكونوا بزاف ديال لي زيليمون اللي كنحيدو، بزاف ديال دوطخ ليمون اللي تنزيدو. دونك هذا الفرق ديال لانكوربوراسيون هو اللي ما كيعطيناش داك هاد لي دو ريزولتا اللي يكونوا مقادين. Donc les principales différences d'incorporation sont présentées dans le tableau suivant. Donc غادي تشوفوا دابا في هذا التابلو لو باساج، بحال دابا لو باساج من ندرسوا لو باساج من الكونت اناليتيك الريزولتا اناليتيك ديريكت الريزولتا د لا كونطابيليتي جينيرال من هاد لي زيليمون. الوغ سواء كان عندك دونك الا كان عندك نيجاتيف ريزولتا ولا كان عندك بوزيتيف، دونك هاد لي زيليمون اللي كتزيد الوغ في الكريدي كنزيدهم وفي التي بي كنقصهم. غادي نبداو بالليمون الاول، عندنا لي شارج سوبليتيف. الوغ لي شارج سوبليتيف هما لي ريمونيراسيون دو ليكسبلواتون، وعندنا ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر. الوغ في هاد الحاله هادي هادو ما شفناهم باننا ما كنديروهمش في الكونطابيليتي جينيرال، مي كيتزادوا في الكونطا اناليتيك. عندنا لي شارج نو انكوربورابل. الوغ لي شارج نو انكوربورابل هما اللي درنا في الدرس الاول، خمسه د لي زيليمون اللي كنحيدو من الريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال، اللي هما عندنا لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، عندنا ديبريسياسيون اي بروفيزيون بور ريسكي شارج، عندنا les charges se rapportant à des exercices antérieurs. عندنا également les charges اللي كاين في 65 les charges non courantes و charges اللي كاين في 67 يعني ان بوست سي ريزولتا. هادو كيتحيدوا من الكونطا اناليتيك. عندكم لي برودوي نون انكوربورابل يعني كنزيدوهم في الكونطابيليتي اناليتيك. عندنا ديفيرونس دانفونتير. الوغ لا ديفيرونس دانفونتير كما شفتوا في ليكزيرسيس، يعني كنديروا ليفاليسيون ستوك باش نعرفوا شحال عندنا في لونطري وشحال عندنا في لي سورتي، وهكذا كنعرفوا واش عندنا ان مالي دانفونتير. مثلا لو مالي دانفونتير فاش كيكون ستوك ريال على داكشي اللي حسبتي في الفيزيك لقيت يقل من داكشي اللي عندك في لا كونطابيليتي، الوغ في هذه الحاله خصو يتحيد من الكونطابيليتي اناليتيك. عندنا لي بوني دانفونتير مي في الكونطابيليتي جينيرال كيتزاد لانه سي اون شارج. الوغ بالنسبه لي بوني دانفونتير يعني ستوك ريال اكثر من ستوك تيوريك، الوغ في هذه الحاله خصو يتزاد في الكونطابيليتي اناليتيك. عندنا ديفيرونس لي فري ريزيدويل. الوغ بالنسبه لهاد لي فري ريزيدويل غنرجعوا ليكزيرسيس اللي كنا درنا في الحصه الماضيه. وهذا دونك كما شفتوا عندنا لي شارج لا سيكسيون يعني 98500. الوغ ملي جينا نشوفوا في الحقيقه كنخسروا حنا النومبر، يعني ملي كنديروا النومبر دو لونيتي دوفر فوا لو كو تعطينا 100000. الوغ فاش كنديروا لا ديفيرونس كنلقاو بانه قل من صفر، وبالتالي بحال حنا زدنا هاد 1500 درهم، لانه الناس مثلا في لي ريسبونسابل قالوا بان 98500 هي اللي غادي تخصنا في هاد لا برودكسيون، مي في الحقيقه لقينا بانه زدنا 1500 درهم فوق لي شارج. دونك هاد الفرق هذا فاش كيكون نيجاتيف خصو يتزاد. دونك فقط هادي باش تعرفوا. وفاش كيكون بحال في هاد الحاله فاش كيكون صفر دونك الفري ريزيدويال زيرو، دونك ما كاينش مشكل. الحاله فاش كيكون اكبر يعني بحال الا مثلا هنا كانت 120000، الوغ في الحقيقه غادي تشط لنا واحد 20000. دونك 20000 ما داخلاش في التكلفه ديال البرودوي، دونك وبالتالي ما خصهاش تدخل في لي شارج. هذا هو كيتسمى لي فري ريزيدويال فاش كيكون نيجاتيف فاش كيكونوا بوزيتيف. دونك عندنا ارونديسمون بار ديفو. دابا كما شفتوا الا كان بوزيتيف خصو يتحيد، والا كان نيجاتيف خصو يتزاد في الحاله كما شفتوا 1500 درهم، لانه فاش كان نيجاتيف يعني لي شارج لا سيكسيون
صغر من لي شارج امبوتي. دوك لي شارج اللي دخلنا في البرودكسيون يعني بحال الا زدنا عاوتاني واحد لا بارتي اخرى، وبالتالي خصها تزاد في الشارج في الكود يعني في التكلفه ديال لو برودوي. دونك الا جمعنا هاد لي زيليمون هكذا مع هاد لي زيليمون، دونك خصني نلقى الحساب مقاد. كما تشوفوا ايغريك هنايا كتشوف خص تكون لا بالونس مقاده. دونك هنا نعاودو نزيدو غير معلومات على هاد لي فري ريزيدويال. دونك كتشوف الا كانت الشارج لا سيكسيون كبر من لي شارج امبوتي او كو دخلتي في لو كو، دونك سي ان فري ريزيدويال بوزيتيف بحال في هاد لوكا. دونك الى ندوا لو روترونشي في الريزولتا اناليتيك، لانه بحال واحد لا شارج غير زايده وصافي، مجموعه الفلوس غير حطيناهم مي ما دخلناش في التكلفه. الوغ في الحاله هاد الحاله الاخرى لي فري ريزيدويال نيجاتيف، دونك هنا خصهم يتزادوا في لوكو، لانه لي شارج لا سيكسيون قل من داكشي اللي نورمالمون اللي دخلنا في لوكو ديال البرودكسيون، يعني كوم شارج انديريكت. دونك ودائما خصكم تردوا البال، يعني خص يكون عندكم الحساب مقاد. دونك لو باساج يعني غادي ندير ريزولت اناليتيك زائد هذا ناقص زائد ناقص زائد ناقص حتى كنخرج في هذا الحساب هذا او العكس. بمعنى pardon, le résultat de la comptabilité générale peut donc être calculé par l'utilisation de la formule suivante. عندنا le résultat de la comptabilité générale اش كيساوي le résultat de la comptabilité analytique soit en positif ou négatif ou la positif. غنزيد ليه les charges supplétives اللي عندنا، غنقص منه les charges non incorporables، زيد ليه les produits incorporables، نقص منه la différence d'inventaire او زيدها على حسب الا كان الفرق ديال بين هاد لي دو زيليمون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، وغتزيد ليه لي فري ريزيدويال. الوغ باش ما تخربق من في هاد لي دو زيليمون ممكن دير زائد هذا ناقص المالي زائد البونو ناقص لي فري اللي كيكونوا بوزيتيف زائد لي فري ريزيدويال اللي كيكونوا نيجاتيف. Alors, d'une façon générale, le passage du résultat de la comptabilité analytique au résultat de la comptabilité générale se fait selon le principe suivant. يعني كنطلق من هذا لو برانسيب، ملي كيكون عندي واحد ليليمون سواء كان اون شارج ولا كان برودوي اونترين اون سوريفالياسيون ديال ريزولتا اناليتيك اللي روترونشي. يعني فاش كنديروا واحد التقييم زايد كثار من داكشي اللي كيستحق خصو يتحيد، وهذا سي ان اليمون دو شارج ou de produit entraîne une sous-évaluation du résultat analytique, alors il est ajouté. بحال كيما شفتوا في الريزولت في 98500 درنا une sous-évaluation، ما درناش une sur-évaluation، درنا واحد التقييم قل من داكشي اللي كتستحق، وبالتالي داك الفرق خصو يتزاد. Alors le passage من الريزولتا de la comptabilité analytique le résultat de la comptabilité générale، يعني من compta analytique vers le compta général، غادي نلخصوه في هذا الطابلو. عندكم des éléments à ajouter، عندنا des éléments à retrancher. Alors charge supplétive زائد les produits non incorporables زائد les bons d'inventaire زائد les frais résiduels négatifs arrondis par excès. Alors les frais résiduels يعني كيكونوا قل من صفر، وغادي نحيدوا منهم les charges non incorporables اللي هما 5 éléments اللي شفتو، les malais d'inventaire وغنقصوا منهم les frais résiduels positifs arrondis par défaut. دونك عندكم هنا دو فورمول، اما الفورمول اللي كنا درنا يعني ديريكتومون اولا من هذا لو طابلو هذا. Donc غادي نديرو واحد l'exercice تاع واحد l'application عندكم pour le mois avril 2016 la comptabilité analytique d'exploitation de l'entreprise Alpha a enregistré les éléments suivants on dira. Différence de traitement. Alors d'abord عندنا la différence de traitement هنايا، عندنا différence l'inventaire pardon la différence d'inventaire، وهذا les frais résiduels هنا ندير différence d'inventaire. Il faut dire le top. Alors la question, plutôt le travail à faire, sachant que le résultat de la comptabilité analytique est un bénéfice de 170 000 dirhams, déterminer le résultat de la comptabilité générale. C'est-à-dire, donc il nous demande de faire un passage de résultat analytique vers le résultat de la comptabilité générale. لهذا اش غادي نديرو نرجعو لذاك الطابلو اللي كنا درنا في الاول. دونك عندنا بينيفيس هنايا غندير 170000. لو انني عندي هنا اون بيرت غادي نديرو في الديبي، يعني خصو يتنقص. دونك عندنا لي شارج سوبليتيف. alors les charges supplétives كما قلنا هما les rémunérations de l'exploitant pardon aux rémunérations des capitaux propres اللي هما هاد لي دوز éléments كتعطيوني 23500 غنزيدو. عندي لي شارج نو انكوربورابل. alors les charges non incorporables هما 5 éléments اللي شفتو في الدرس الاول. alors هنا عندي فقط جوج، عندي لي دوتاسيون زائد لي شارج نون كورون اللي هما 11320 وغادي نقصهم. دونك دابا خصكم تحفظوا، حاولوا حفظوا لي شارج نو انكوربورابل، حفظ لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. دونك هادو كل تيب دو شارج خصهم يتحفظوا باش تولي خفيف لي زيكزيرسيس. عندنا لي برودوي
نو انكوربورابل هنا عندي واحد فقط يعني 12500. دابا غنديرو لي ديفيرونس دانفونتير، غادي نمشيو نشوفو نقلبو والو على لو مالي دانفونتير. دونك هنايا لو مالي دانفونتير فاش كيكون ستوك غير قلل من ستوك انيسيال كونطابل. ها هو الاول بعدا غنديرو 75300 ناقص 72500 تعطيني 800. دونك عندي لو مالي دانفونتير تاع 800 درهم مثلا. لو بوني دانفونتير عندي هنايا 24800 على 23600. دونك سي ان بوني يعني 1200 ربحت. زدت عندي في القيمه تاع ستوك. لي فخي ريزيدويل، الوغ لي فخي ريزيدويل كنشوفو واش كاين اون سور ايفالياسيون ولا اون سوز ايفالياسيون. الوغ بالنسبه لهنايا لي شارج لا سيكسيون صغر من لي شارج ديال لامبوتاسيون. الوغ هنا كاينه اون سوز ايفالياسيون، يعني الناس اللي كانوا اللي داروا التقييم ما جابوش تقييم مزيان، يعني مقاد، يعني قال لك خصنا غير هاد لو مونطون، مي في الحقيقه حنا خسرنا 136820. الوغ في هنا كاين تقييم مقاد، يعني ليفالياسيون مقاده. هنا لا، الوغ هذا اكثر، يعني هنايا كاينه اون سور ايفالياسيون، يعني شاط لينا واحد الفرق، لانه الناس كانوا لي ريسبونسابل قالوا لنا خاصنا 65890، مي في الحقيقه حنا خسرنا فقط 65740. دونك باقي عندنا واحد لابارتي شيطان. الوغ لي فخي ارونديسمون باغ ديفو عندنا 150 في الحاله، يعني هنا بوزيتيف، دونك خصها تنقص من لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. الحاله الثانيه باغ اكسي، دونك خصها تزاد يعني 70، لانه صغر من صفر خصها تزاد، يعني بحال اللي حنا زدنا مازال 70 اخرى. دونك الوغ دابا لو باساج من هذا لهاد لي زيليمون غادي تمشي غير 170000 زائد ناقص زائد ناقص زائد ناقص زائد، غادي تخرج هدف مباشره، وهو اللي غتشوفو في ليكزومبل هنا 170000 زائد 123. الوغ هنايا كتشوف بلس 400، يعني عندي لا ديفيرونس دانفونتير مقاد، يعني ملي كدير هاد لا ديفيرونس 120200 ناقص لي بولي ناقص لي مالي تعطيك 400. بالنسبه لي فخي ريزيدويل كتشوف 150 يعني كبر من 70، دونك غتعطينا 80، غادي تنقص يعني فخي لا ديفيرونس. الوغ هنا كيتخربقوا بزاف الدراري في لا ديفيرونس دافونتير، يعني ممكن تخدم هاد لابارتي هكذا الا كاع مربج من هذا بعض المنظمات يعني سميتو الطالب تيحل واش يحط البوزيتيف ولا يدير لو موان ولا سي موان ولا يدير لو بلس. دونك هنا كيما كتشوفوا دونك لي بون لي موان سميتو لي مالي، فاش كيكون بوزيتيف راه كندير بوزيتيف، الا كان نيجاتيف راه غادي ندير نيجاتيف. الوغ هنايا ارونديسمون باغ ديفو، دونك كنديرو هذا اللي هو نيجاتيف ناقص لي بوزيتيف ناقص نيجاتيف، وكنوضعوا الاشاره ديالو. الوغ فاش غادي نجمعوا الحساب غتعطينا 195500. دونك الا درناها مثلا بالكالكولاتريس، نفترضوا نخدموا بطريقه مثلا بلا ما ندير انا هاد لانفونتير، غادي ندير 170000 زائد 23500 ناقص 11320 زائد 12500 ناقص 800 بلس 1200 موان 150 بلس 70 عطينا نفس الحساب كما تشوفوا هنا. دونك هذا هو لو باساج ديال الريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك فيغ لو ريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال. وفي الاخير غادي تجمعوا الحساب. دونك فاش كتجمع هاد لي زيليمون مع هاد لي زيليمون هادو غادي خصها تعطيك نفس لا بالونس، سينو راه عندك شي خطا، الحساب يكون مقاد. الا جينا نديرو التطبيق اللي كنا درنا في ليكزيرسيس الماضي، ليكزيرسيس الحصه الماضيه، دونك هذا لا سويت ديالو. الا مثلا طلبوا منا نحسبوا هاد نشوفوا لا كونكوردونس ديال ريزولتا في هنايا، دونك غادي نديرو نفس الشيء، نديرو طابلو. دونك الريزولتا اناليتيك عندنا 22500. الوغ عندنا بوزيتيف. الوغ لي شارج سوبليتيف كانت عندنا 10000 درهم، لان هذا ضربها في 12 مقسم على 12 يعطيك 10000. لي شارج نو انكوربورابل هما 2000 اللي عندنا هنايا. لي برودوي نو انكوربورابل ما كاينينش. لا ديفيرونس دانفونتير كانت عندنا 1200. علاش 1200؟ لانه هنايا كانت نورمالمون خص تشات لينا عندك 600 زائد 400 هي 10000، نقصنا منها 3000 خصها تشات لينا 2000. الوغ في ستوك انيسيال عندنا غير 1950. الوغ بحال خسرنا 50. وملي درنا حنا الكميب اللي كنتو شفتو الكميب 50 مضروبه في 24 كتعطينا 1200 درهم. بالنسبه لو بون دانفونتير عندنا 4000 درهم اللي كتزاد. دونك في ليكزيرسيس دونك يكون في لو 8
نشوف. دونك هنا هذا هو لو بوين سميتو لو توتال ديال المالي دونفونتير شتيه 500 مضروبه في 24 كتساوي 1200. بالنسبه لي برودوي كان عندنا شيطه تقريبا 50 اللي كانت شيطه مضروبه في 80 كتعطينا 4000. دونك هاد القيمه اللي كنوضعوا ما كنوضعوش الكونتيتي كنوضعوا لا فالور. الوغ دونك لي شارج سوبليتيف وصلنا هنايا. بالنسبه لي فري ريزيدويال بوزيتيف ما كانوش عندنا. الوغ عندنا لي فري لارونديسمون باغ اكسي كانت عندنا 1500 كما شفتوا في ليكزارسيس اللي كنا درنا 1500 درهم. دابا نديرو لو باساج. دونك لو باساج 22000 زيدها 10000 ناقص 2000 زائد لا ديفيرونس ناقص هاد لا ديفيرونس هذا. دونك غادي تعطينا 34800 زائد 1500. دونك كنحاولوا كاع نديروها باش نتاكدوا مزيان. عندنا 22500 زائد 10000 درهم موان 2000 موان 1200 بلس 4000 بلس 1500 عطينا 34800. دونك الحساب مقاد. الوغ الا زدنا هاد لي دو زيليمون مثلا هاد 34800 غنزيدوها 1200 زائد 2000 تعطيني 38000 درهم. الوغ نفس الشيء بالنسبه لهنايا عندي 22500 باردون زيد هادي 1000 زيدها 4000 زائد 1500 38000. دونك الحساب مقاد عندنا. دونك لا بالونس مقاده. دونك كيما تشوفوا هذا هو لو باساج يعني الدرس ديال لا كونكوردونس دي ريزولتا. كنديروا لو باساج ديال لي ريزولتا من لو ريزولتا اناليتيك فيغ لو ريزولتا دو لا كونطابيليتي جينيرال. دونك فاش وقت ما عطوك لا هاد تحسب لا كونكوردونس دي ريزولتا كتخدم بهاد لو طابلو هذا وكتحضي فقط من هنا هاد لي دو زيليمون يعني داك لا ديفيرونس دانفونتير و ديفيرونس ديال لي فري ريزيدويل. دونك باش ما تغلطش في دوك الاشارات. انا باغ اكسبيريونس انا التلاميذ ديالي هذا هو المشكل فاش كانوا كيطيحوا بزاف يعني ديال الاشارات. دونك كدير هاد لي زيليمون هادو كتحسب اليمون باليمون و كتخرج في الريزولتا وكتاكد. دونك ان شاء الله في الحصه المقبله غادي نخدموا على لا بارتي 5. غادي نديرو لو كور ديال ديتيرميناسيون دي ريزولتا. نشوفو دي كا بارتيكولي لي كا بارتيكولي غيتزادو les produits en cours des produits en cours يتزادوا d'autres éléments يعني يكون تيشي يكون عندنا لي روبي يكون عندنا بزاف ديال لي زيليمون في الريزولتا اناليتيك. غادي نديرو الكور وغادي نديرو دي زيكزارسيس كوريجي في لا بارتي 5 وفي الاخير ديال الفورماسيون غادي نديرو ان شاء الله واحد العدد ديال لي زيكزارسيس فسميتو عندنا واحد المجموعه ديال الامتحانات نحاولوا نصحوهم. دونك ان شاء الله موعدنا الحصه المقبله. دونك ما تنساوش باش تفاعلوا مع الدروس ديالنا سواء بلي كومونتير ولا بلي زوبسيرفاسيون اولا دونك اي حاجه كتبان لكم انا خصها تزاد ولا خصها تنقص عندنا ما تنساوش تبعثوا لينا بها اسفل هاد لي فيديو هادو. دونك ان شاء الله موعدنا الحصه المقبله. قناه ديفونير بروفيسيونيل كتمنى لكم مسيره ان شاء الله متالقه في المجال ديالكم وان شاء الله موعدنا في الحصه المقبله والسلام عليكم.